السلام عليكم إخوان الأخوات، أرحب بكم من جديد وأعتذر عن التأخر في وضع الفقرة السادسة من الكيمياء العضوية. بلا ما نطول عليكم ندخلوا في صلب الموضوع، وما تنساوش تدعمونا بالإعجاب ديالكم فيديوهاتنا والاشتراك في القناة حتى نواصل العمل. كما كتشوفوا الإخوان، البارتي 6 هي بارتي ديال لي زيزومير أو لي زومغي. ملي كيطرح عليك السؤال شنو هما دو زيزومير، ملي كنقولوا دو زيزومير شنو هما لي زيزومير؟ فدو زيزومير يعني هما دو موليكول عندهم نفس لا فورمول بروت مي كيختلفوا في لا فورمول ديفلوبي اي سيمي ديفلوبي، يعني الصيغه المنشوره والصيغه نصف المنشوره. فمثلا هادو كاملين هما عباره على دي زيزومير، هاد لي موليكول كاملين هما دي زيزومير، يعني عندهم نفس لا فورمول بروت مي كيختلفوا في لا فورمول سيمي ديفلوبي اي ديفلوبي. فهناك ثلاثة أنواع: لي زومغي دو شين اي لي زومغي دو بوزيسيون، وغادي نشوفوا وراء هذه الصفحة لي زومغي دو فونكسيون. فملي كنتكلموا على لي زومغي دو شين، لي زومغي دو شين هي دو زيزومير دو شين، يعني دو موليكول عندهم نفس لا فورمول بروت مي كيختلفوا في لا شين برينسيبال. عقلوا عليها مزيان. فمثلا هنايا الا كنلاحظوا الموليكول الاولى غادي نشوفوا لا فورمول بروت ديالها، عندنا 4 ديال لي كربون، حنا درنا سي 4، وعندنا 10 ديال لي هيدروجين، 3 3 6 و4 10 سي 4 اش 10، يعني هذه هي لا فورمول بروت نتاع لا موليكول الاولى. كذلك الى عاودنا بالنسبه لا فورمول لا موليكول الثانيه، كذلك لا فورمول بروت ديالها كتشابه، يعني لا موليكول لو كربون لو كربون لو كربون اي لو كربون، يعني 4 كربون يعني سي 4، وإلا جمعنا كذلك العدد ديال الهيدروجينات غيعطينا 10 اش 10. يعني ها نتوما كتشوفوا دو موليكول عندهم لا ميم فورمول بروت مي كيختلفوا في لا شين برينسيبال، وكيختلفوا كذلك في لا فورمول سيمي ديفلوبي. مي حنا غادي نعقلوا على لا شين برينسيبال. هنايا كتشوفوا لا شين برينسيبال كتكون من 4 ديال لي كربون، مي هنايا لا شين برينسيبال كتكون من 3 ديال لي كربون، يعني هناك اختلاف في لي شين برينسيبال وتشابه في لا فورمول بروت. هادو هما لي زومغي دو شين. بالنسبه لي زومغي دو بوزيسيون، كذلك لي زومغي دو بوزيسيون كيكون عندهم نفس لا فورمول بروت مي كيكون الاختلاف هنايا في لا بوزيسيون، سوا دي زالسين سوا دي زالسين سوا دي زالكيل سوا دي فونكسيون. يعني ملي كنقول فونكسيون: الكول، سيتون، الديهيد، اسيد، اميد، امين، نيتريل الى غير ذلك، ايتر، استر الى غير ذلك. هادو هما لي فونكسيون. فمثلا هنايا غادي نجيو نشوفوا، هنايا قلنا خص تكون عند لي زومغي دو بوزيسيون خص تكون عندهم لا ميم فورمول بروت مي كيختلفوا في لا بوزيسيون ديال هادشي اللي قلت لكم. هنايا الا جينا نشوفوا هادو بجوج، هاد جوج ديال لي موليكول عندهم لا ميم فورمول بروت سي 4 اش 8. الا حسبنا العدد ديال لي كربون العدد ديال لي هيدروجين غيعطينا هاد لا فورمول هادي، سو سون دي زالسين لحقاش عندنا دوبل ليزون. صافي، يعني عندهم نفس لا فورمول بروت مي الاختلاف كيكون في لا بوزيسيون تاع لالسين. هانتوما كتشوفوا هنا لالسين عندنا في لا بوزيسيون 1، مي هنايا لالسين عندنا في لا بوزيسيون 2، يعني هناك اختلاف في لي بوزيسيون. داكشي باش كنسميوهم ايزومغي دو بوزيسيون. فاذا جينا للمثال الاخر ديال لي زالسين، كذلك هاد لي دو موليكول عندهم نفس لا فورمول بروت اللي هي سي 4 اش 6، سو سون دي زالسين. ولكن الاختلاف فين كاين؟ بما ان عندهم نفس لا فورمول بروت، الاختلاف غيكون في لا بوزيسيون، يعني لا بوزيسيون دي زالسين. هانتوما كتشوفوا هنا لالسين عندنا هنايا في لا موليكول الاولى في لا بوزيسيون 1، مي لالسين عندنا في لا بوزيسيون 2 في لا موليكول الجوجه، يعني هناك اختلاف في لي بوزيسيون ديال لي زالسين. داكشي باش كنقولوا عليهم كذلك ايزومغي دو بوزيسيون. الاختلاف الثالث كيكون في لي زالكيل. ملي كنقول لي زالكيل سيتادير ميثيل، ايثيل الى غير ذلك، سيتادير لي سوبستيتيون. ملي كنجي هنا عندنا دو موليكول كذلك غادي عندهم نفس لا فورمول بروت، الا حسبنا العدد ديال لي كربون والعدد ديال الهيدروجين ديالهم بجوج غادي نلقاو هاد لا فورمول بروت. اذا الاختلاف غيكون في لا بوزيسيون دي زالكيل. هانتوما كتشوفوا هاد لو ميثيل مع هاد لو ميثيل، هنايا في لا مولكول الاولى عندنا لو ميثيل في لا بوزيسيون 2، مي لو ميثيل في لا بوزيسيون 3 بالنسبه لا مولكول الجوجه، يعني هنا في لا بوزيسيون 2 هنا في لا بوزيسيون 3. دونك هناك اختلاف في لي بوزيسيون دو سو ميثيل، دونك سو سون دو زيزومير دو بوزيسيون، يعني هناك اختلاف في لا بوزيسيون دو سبستيتيون دو ميثيل، يعني ديال الميثيل.
كذلك الاختلاف الرابع هو الاختلاف في لي فونكسيون، يعني كيكون عندنا اختلاف في لي فونكسيون في لا بوزيسيون ديال لي فونكسيون. فمثلا هنايا عطيت مثال ديال دو موليكول اللي عندهم كذلك نفس لا فورمول بروت. الا حسبنا غادي نلقاو عندهم 4 ديال لي كربون، 4 ديال لي كربون. لي هيدروجين غادي نلقاو عندهم هنايا 6 8 9، كذلك هنا غنلقاو 9، او عفوا نلقاو هنا 10 وهنا 10 لان كاين عندنا واحد الهيدروجين هنا مع في لا فونكسيون الكول. وإلا حسبنا عدد الاكسجين عندنا هنا واحد وهنايا واحد، يعني دونك عندنا لا ميم فورمول بروت بور سي دو موليكول. مي الاختلاف فين كاين كذلك في لا بوزيسيون ديال هاد لي فونكسيون، يعني ديال هاد الالكول هذا. هنايا الالكول عندنا في لا بوزيسيون 2، مي هنايا الالكول عندنا في لا بوزيسيون 3. دونك il y a une différence في لا بوزيسيون دي فونكسيون. غادي نجيو لهاد المثال كذلك. on a deux molécules qui ont la même formule brute. الى جينا نشوفوا العدد ديال ذرات الكربون والهيدروجين والاكسجين غادي نلقاوه نفسه، يعني عندهم نفس la formule brute, mais la différence existe dans les positions des fonctions cétone. La fonction كما كتعرفوا هي fonction cétone. هنايا la fonction cétone عندنا في la position 2، mais هنايا la fonction cétone عندنا في la position 3. donc هادو ce sont des isomères de position. دابا باختصار les isomeries de chaîne كيكون عندهم نفس la formule brute، mais الاختلاف كيكون في la chaîne principale. هنايا بالنسبه لي زومغي دو بوزيسيون لي موليكول كيكون عندهم نفس لا فورمول بروت، مي لا ديفيرونس كتكون في لا بوزيسيون سوا ديزالسين سوا ديزالسين سوا ديزالكيل سوا ديزالكول او سيتون او اوتر فونكسيون اميد او اسيد كربوكسيليك الى غير ذلك. بالنسبه لخوت لي زيزومير او لي زومغي دو فونكسيون، لي زومغي دو فونكسيون بالنسبه لي زومغي دو فونكسيون فكيكون التشابه كذلك في لي فورمول بروت، مي الاختلاف كيكون في لي فونكسيون. يعني كيكون عندنا مثلا هنا عندنا دو موليكول، كتشوفوا الا جينا نشوفوا لا فورمول بروت ديال هاد لي موليكول عندهم 3 ديال لي كربون، عندهم 8 ديال الهيدروجين في هاد لا موليكول، كذلك 8 ديال الهيدروجين في هاد لا موليكول، ان اوكسجين يعني لي ميم فورمول بغيت. مي الاختلاف كتشوفوا هنايا في هاد هنايا عندنا اون فونكسيون الكول، هنايا الكول، هنايا عندنا اون فونكسيون ايثير. يعني لا فونكسيون الكول راه كتختلف على لا فونكسيون ايثير. يعني دائما ملي كيكونوا عندنا دو موليكول عندهم لي ميم فورمول بغيت، مي ils sont la différence existe dans les fonctions soit كيما بغاتو تكون لا فونكسيون فكنقولوا عليهم سو سون دي زيزومير دو فونكسيون. هذا هو بالنسبه لي زومير دو فونكسيون. بالنسبه لا توتومري او لي توتومير كتعريف لا توتومري est un cas particulier de l'isomerie de fonction. يعني cas particulier نتاع l'isomerie de fonction. C'est quoi? Deux tautomères sont deux isomères de fonction. يعني les tautomères فهما راهما في حد ذاتهم دي زيزومير دو فونكسيون اون ايكيليبر اونتر او. هاد الجمله راه مهمه، اون ايكيليبر اونتر او، يعني دو زيزومير لي دو توتومير هما دو زيزومير دو فونكسيون، مي ولكن خص يكونوا اون ايكيليبر اونتر او. ما معنى اون ايكيليبر اونتر او؟ احنا غادي نشرحوها في هذا المثال هذا. فشنو قلنا دو توتومير هما دو زيزومير دو فونكسيون. وشنو هما لي زيزومير دو فونكسيون؟ قلنا هنايا انهما دو موليكول عندهم نفس لا فورمول بروت مي كيختلفوا في لي فونكسيون. فعندنا مثلا هاد لا موليكول ديال الاولى وهاد لا موليكول الثانيه كما كتشوفوا هنايا عندنا فونكسيون سيتون وهنا عندنا فونكسيون الكول. هذا راه سيتون، وهنايا علاش سميناه هاد لا موليكول سميناها اينول؟ لان عندنا الكول اول وعندنا هذا ارسين ان، يعني كنسميوه انول، ان ديال الارسين واول ديال الكول، وهذا ليكيليبر بيناتهم كنسميوه سيتو اينوليك. هانتوما كما كتشوفوا عندنا هادو راه كنعتبروهم دو زيزومير دو فونكسيون، يعني سو سون دو توتومير، لان هانتوما كتشوفوا عندهم الا جينا نحسبوا عدد الذرات غنلقاوهم لي ميم، يعني هادو راه عندهم لا ميم فورمول بروت مي كيختلفوا في لي فونكسيون. هذا فونكسيون سيتون، هنا فونكسيون الكول. يعني شنو هو التيب ديال لي زومغي اللي غنطبقوا عليهم؟ هو لي زومغي دو فونكسيون. ولي توتومير قال لك هما سو سون دي زومير دو فونكسيون، يعني هادو سو سون دو توتومير. مي الشرط الاساسي هو داك اون ايكيليبر اونتر او. يعني شنو هو ليكيليبر اونتر او؟ يعني ممكن يعني ان خص تكون لا بوسيبيليتي نمروا من هاد لا موليكول لهاد لا موليكول بواسطه لي زيفي الكترونيك.
اي اوسي من هاد لا موليكول لهاد لا موليكول بواسطه لي زيفي الكترونيك. واخا مازال ما درناش هاد لي زيفي الكترونيك، المهم انا غادي نوضح لكم كيفاش كننتقلوا من هنايا لهنايا، عفوا من هنايا لهنايا بواسطه لي زيفي الكترونيك. يعني نوضحوا سي كوا ليكيليبر اونتر او اللي قلنا. فمثلا هنايا كيكون عندنا واحد، اذا كتلاحظوا هنايا في هاد لا فونكسيون او، كما قلت لكم الاخوان هنايا بالنسبه للسيتون كيفاش ننتقلوا للانول، يعني ليكيليبر سيتوني انوليك. فهنايا عندنا هذا الاكسجين، الاكسجين تيكون دائما بلو الكترونيغاتيف كو لو كربون، هو عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره على الكربون. يعني اش كيدير له؟ كيحيد له هاد لا ليزون هادي، هاد لا ليزون كترجع كلها للاكسجين. كما كتعرفوا راه هنايا عندنا الكترون وهنا الكترون، كيدي له دوز الكترون، يعني كيدي له اون دوبلي صافي. كياخذها اش كيولي؟ كياخذ هذه الاخوان راه ليزون وحده، يعني اون سامبل ليزون. اش كياخذ؟ كياخذ لو موان، يعني كياخذ هاد لا دوبل ليزون اللي حيد له. اش كياخذ الكربون؟ بما ان التحيدات تحيد له الالكترون ديالو، يعني غادي ياخذ لا شارج بلس. يعني راه ولا شارج بلس اش كتعبر عن الفقدان، ان الكربون فقد، والاكسجين انه اكتسب، يعني اكتسب هاد لا دوبلي اللي قلنا حيد الكربون. اشنو كيوقع؟ هاد الاكسجين il va attaquer ce هيدروجين، يعني غياتاكي لنا هاد الهيدروجين. هاد الهيدروجين كما غتشوفوا في لا شيمي اورغانيك سكات بان الهيدروجين، هاد الهيدروجين كيكون بلو اسيد لانه اون بوزيسيون الفا دو سو سيتون، يعني ديال هاد الاكسجين هذا كيكون معاه اون بوزيسيون الفا. وكنقولوا على هاد الهيدروجين سي هيدروجين بلو اسيد. هنا راه ما درت والو، عندي سي اش 3 فرقتها سي اش 2 وخرجت هاد الهيدروجين اللي هو لو بلو اسيد. كي اتاكيه، ملي كي اتاكيه اش غيوقع له؟ هنا كيبقى لنا سي اش 2 هنايا. هنايا كيولي كيكون عندنا او، قلنا غي اتاكي هاد الاش، يعني غيولي او اش. هنايا عندنا سي اش 3 غتبقى لنا هي، ولكن شنو غيوقع ملي غي اتاكي لنا هذا هنايا؟ اش غيوقع؟ هاد لا ليزون هادي اللي كاينه هنا، هاد لا ليزون غادي تهبط لنا لهنايا. هاد لا ليزون عند ملي غي اتاكي لنا الاكسجين هاد الهيدروجين، هاد لا ليزون اللي بين الهيدروجين والسي اش 2 غتهبط فوق هاد لا ليزون. علاش؟ بوغ ستابيليزي سو كربون لا، يعني باش غتستابيليزي هاد الكربون، لان هاد الكربون كما كتشوفوا راه عندنا فيه بلوس، يعني فقد، يعني خصو يتستابيليزا. اش غيوقع؟ هاد الليزون اللي غتكون هنا غتهبط لهنا، يعني غيتستابيليزا لنا الكربون، غتمشي له ديك البلوس، والاكسجين بالموان اللي كانت عنده راه اتاكا لنا بها الاش، كيولي لنا كتولي لنا نحصلوا على موليكول فورم انول. هذه اينول. وهنا كما شفتوا راه بدينا من السيتون. وبهذا نكون قد انهينا هذه الفقره، وموعدنا ان شاء الله في الفقره المقبله، الفقره السابعه، الستيريو ايزومير. وبالتوفيق للجميع ان شاء الله.